يخش معايا الدنيا. انا تحت هنا في حاجه بسيطه شايفها، بس برضه ايه هنضف كده عشان لو الدنيا تمام تمام، مش تمام بجيبها بالزيرو ونص. زيرو ونص على ما فيش، كل ما بطلع على ما فيش دوت عمره ما يعمل معايا خط تاني، ده اساس يعني. احنا كده خلصنا، مفيش اي حاجه. الجنب دوت انا ايه شغال فيه، ببص في حاجه ظهرت معايا بعملها، مفيش حاجه ظهرت معايا تمام. ادي كده خلصنا ايه، خلصنا اللي ورا واحد ونص. ارجع بقى ايه اللي هنا دوت عشان اشتغل فيه، واحد ونص اللي احنا ايه شغالين بيه. ادي واحد ونص وطالع في شغال. شغالين دلوقتي واحد ونص. ظهرنا الزيرو، في حاجات بتظهر معايا انت من نفسك تعملها. احنا كده خلصنا التدريج بتاع الزيرو، وخلصنا التدريج بتاع الواحد ونص. هشتغل بقى ايه باتنين، الحته اللي هي ايه الحته دي. نظبط الحتت ديت بنمش المقص بتاعتنا تبقى الدنيا كلها مظبوطه. الجنب ده شبه الجنب ده. تعويضه في ظهوري ان انا ايه ممكن ان انا مثلا حوار شبه اللي انا عملته ده او موضوع شبه اللي انا عملته ما يبينهاش. لو بانت معايا وانتوا شايفينها اللي هي باينه، مثلا بيبقى معايا ايه قلم كحل، قلم كحل اسود عند اي حد بتاع الورقه اليمين، وعند الحته الفاضيه دي الكاميرا بقى معايا في الحته ديت عشان دي مهمه. ده حته فاضيه، الحته الفاضيه